الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ اختكم يلاه فقت، بقينا عليا باش اخرين، ولكن البارح وصلت مع 9. انا رميت لكم هذا الفيديو، نصور لكم دابا هذا الفيديو، يعني ثاني نهار ما نبدلش، ما كاينش بيناتهم. فقت البنات مع 9. شوفوا البارح طاق جبت ال parisienne معايا باش نفطر دابا ونخرج. المهم بنات فقت البارح حتى انا فقت، شوفوا راه باقا فيا القلبه ديال الكارو ديال الطريق باقا فيا. وصلت تعشينا صافي، وصلت للدار. كي دخلت حطيت الميكا، هاي باقا هاي تسمع فيكم، هاي كيف ما وصلت حيدت حوايجي، طلعت وجهي البنات ما غسلتوش بلا عيا، وجهي ما غسلتوش، بقى وجهي دابا ما غسلتوش، يلاه فقت اصلا. مشيت نعست، فقت مع 8:30، 8:30 فقت. انا نوريكم واش خديت، كاين قبل نرد البراد مقراش يطيب باش نعمر راسي حيت غنخرج، حيت البنات غنخرج. غنخرج البنات على ود الوراق الاخرين اللي قلت لكم باقيين ليا، هادوك غنمشي نصاوبهم بوحدي، انا ما يجيش معايا احمد اصلا. احمد خد نهار البارح بزز وسميتو، واليوم ما حققش المكانة، حققش المكانة، مشى عليه transport، يكون شاف ال train. شوفوا عرفتو حاشاك مشى مع الزبل مجموع عندي، ما رميتش الزبل، راه شنو نقول نخرجوا معايا دابا نيت ملي نخرج صافي. دابا غنفطر، طولت عليكم غنبقى نهضر بالفايده. غنعرض المقراش يطيب نفطر، الدار جاية جمعت انا كيف نط جمعت الدار باش ما نرجعش مشكونش عليا الروينه. غنفطر وغادي نخرج نمشي نكمل الاوراق اللي خاصيني. غنمشي البنات عند ال notaire باش يقاد ليا الوراق ويخرج ليا كلشي ويشد ليا ال rendez-vous. ايوا بقى ليا الوقت غنمشي عند صاحبتي، حيت عارضه ليا مسكينه من ول البارح وهي معيطه عليا وما مشيتش عندها. غنقدر نمشي عندها اليوم، هانتوما معايا في هذا الفيديو. يلا هاي دابا مزيان. دانيا البنات احمد la carte ديال ال train وناسي السوارت ديالو بالزربه، حيتاش مشيت ل 8، هو 8 خصها تلقاه في الخدمة. عسكر. المهم بنات هذا البنات خديته من كافور، هذا من هنا من بورصة خديته من كافور البارح. مني دخلنا الاناتولي تعشينا، نزلت الكافور حيت ما عنديش الخبز، ما عنديش الخبز مع من البارح مسافرنا ما كانش عندي الخبز في الدار. دخلت انا على ود الخبز باش نجيب parisienne، هذا بحال ديال المغرب ماشي بحال ديال داك اللي فيه البابه كثيرة باش ناكلوش انا، هذاك قليل لا تحزيت عليه صافي. ولقيت البنات هذا فيه promotion دايرين ليه 79، نقولوا واحد 80 ليرة، 80 ليرة بالسنتيم، 80 ليرة دايرين. هذا البنات ال normal داير 150 ليرة، هذا داير 150 ليرة هانتو ديال الحب. انا البنات مؤخرا ولا ليا الحب، راه الكاميرا واخا ما كتبينش يعني، ولا ليا البنات لهنا غير هنايا ما عرفتش، ولا ليا الحب بزاف، ما عرفتش واش من الحلاوة من السقاطه، ما عرفتش. واخا انا قطعت السقاطه على الاول بزاف حيتاش دارت لي حتى الكرش، ولات عندي حتى الكرش قطعتها يعني السقاطه تقريبا اللي كنت ماشي بحال الاول كيفاش كنت كناكلها، ما بقيتش بحال الاول. فلقيت هذا وهذا البنات انا كنت باغا ناخذ الماسك ديالو، الماسك ديالو حتى هو واعر، حتى هو كيصفي البشرة. انا واخا من داك النوع اللي بشرتي ماشي كينوض فيها الحبوب، بحال ملي كتجي لك الدورة راه كتنوض لك شي حبه هنا ولا صافي. مؤخرا دابا شي شهرين ولا كينوض ليا الحبوب بزاف غير هنا، ديما هنا عندي الحبوب ديما، ما عرفتش علاش. ف كنت مشيت عند. مشيت نصاوب حجباني ونسول واحد الكوافوريه، تقول لي راه من الشوكولات، من السقاطه ومن الحلوى اللي كنتي كتاكلها بزاف راه كدير الحبوب. ايوا صافي، وانا ناخذ هذا، خديتو لقيت فيه promotion. الا عاودت رجعت غنزيد منه واحد حيتاش ولا جوج، غنزيد منه واحد وجوج ونحطهم. هادشي البنات غيسالي دابا هاد ديال راس العام، كلشي يعني حيد promotion، كلشي يتزاد فيه، كلشي يرجع للاصل ديالو. وخديت البنات هادو، خديتهم من البورصه. خديت البنات القهوة تقادات عليا صافي. وهادو هما اللي خديت من اسطنبول. خديت، شوفوا هاد الكولون، هانتوما مقطن من الداخل، شفتوا كي داير مقطن، هذا مقطن من الداخل. خديت طيل كبير، هانتوما، واخا كيبان ليا كبير هذا بزاف عليا انا. خديت واحد، كنت صراحة بغيت ناخذ جوج في اللوان ولا ثلاثة، ما لقيتش فيه اللوان، لقيت فيها الكحل، صدقت حتى واحد. وخديت هاد السريويل ديال الصوف، حتى هو للدار، غير للدار، بيجامه، السروال ديال البيجامه للدار صافي. انا البارح البنات مع العيا اصلا ما قدرتش نكمل الدورة صافي. قلت يلا نشوف حالاتنا، لاننا البنات كنت ما ناعساش وعييت، دوخني الطاكسي الله يبقيها لي في هذا النهار، حيت ولد الحرام شفار. المهم نكمل ليكم. خديت هاد الرويحه، هادو زوينين البنات، ديال شانيل واعرين، دايرين واعرة الريحة ديالها، شوف بجهده. انا هادو من الروايح اللي كناخذ ديما ديال شانيل، زوينين، كيتباعوا كتلقايهم حتى في البازارات. هادو البنات خديتهم ب50 ليرة الوحدة، كيجيو هكا صغيرة الصغار، تزيهم معاك في الصال كلشي. وخديت هادي بنكهه وهادي بنكهه. لا على ريحه فيهم واعرة. خديت البنات جوج وعندي جوج، وخديت هي جوج. وها هي البنات السبرديله اللي خدا احمد، صراحة عجبتني السبرديله. شوف هذا ال imitation ديال premier البنات، يعني واعرة صراحة، واعرة واعرة، تحسي راسك لابسه سبرديله. هذا المش خدا وقدا شي 800 400 درهم مغربية، هكاك اش 400 درهم، 400 450 درهم كانت زوينة صافي. انا البنات ما خديت لي والو، هادشي اللي خديت. بغيت نقول لكم فيديو غير باش ما يجينيش طويل، بغيت نقول لكم البنات ردوا بالكم مني اللي كيجيو البنات السياحة ولا اللي كيجيو سياحة، واخا بنات في تركيا وكيهودوا لاسطنبول ما عندهمش transport، ردوا بالكم راه الطاكسيات شفاره كيشفروا عين بين. عرفتوا انا تفاتنت معاه، انا احمد تفاتن معاه، انا مع دوخني. تصوروا دار بينا ساعة من البلاصة في حطنا الكار، وحنا قبل ما نتحركوا تاوينا معاه. قلت لي بشحال غدينا للقنصليه؟ قال لي احمد يخدم ال compteur. قلت ليه لا خدم ال compteur غيطول بين الطريق، تقدر توصل حتى ل1000 ليرة، يعني لا طول بك الطريق تعطيها لي. واخا انا ماشي اول مرة كنمشي للقنصليه. قلت لي شحال غدينا؟ قال لي في الاول 500 ليرة. قلت ليه لا 500 ليرة بزاف. قلت لي انا راه كنت جيت لها مشيت لها 150 ليرة، قال لي غتعطيني 400. المهم بقيت نازله معاه، وصلنا معاه ل 300 ليرة صافي. بينا نمشيو، ويقول لي صافي تعطينا 300. قلت لي صافي نعطوك 300. قال لي احمد صافي ملي غنعطيو 300 لا صافي زيدي نمشيو نتحركو فيه. مشينا، السيد غادي وحاشاكم ويدفل، مرة يفتح الجاج ويدفل. المهم دوخني غادي، هو احمد راكب القدام انا راكبه اللور، غادي مجمع معاه انت منين انت من هادي. المهم ديك الجماعة ديالهم، هو السيد اصلا ماشي تركي، كردي ولد الحرام. كردي. صونا لي شي حد نجمع معاه بالكرديه، انا عرفته ماشي تركي، كردي. هو يقول ليه من بعد ما قطع، قال لي احمد انت ماشي تركي؟ قال لي لا انا راه كردي وليا شي 10 سنين دابا انا وداكشي وداكشي. بقات الهضرة بيناتهم. انا السيد الطريق اللي مالفه كنمشي منها للقنصليه ماشي نفسها، يعني ولد الحرام دوخنا ديال بصح دوخنا صافي. هي هذيك كيبان ليا كيضرب الدورات ومع ال trafic والزحام، مع ديك 10:30 الزحام البنات، واحد الزحام ما نقولش ليكم. ومن بدا ليه الزحام السيد بحال بغا يبدا يقول لحمد راه غتزيدوني الفلوس هادي، ويقول ليه، قال لي احمد بدا كيقول ال trafic من هنا من هنا. قال لي احمد انت على جاك الطريق ال trafic داكشي صاي تقدر تنزلنا هنا نعاودو ناخدو طاكسي اخر. يعني هنا راجلي غادي معاه مزيان، هو يقول لي لا ماشي مشكل وهادي. انا مني قربنا نوصل للقنصليه دخت، ولكن البنات واخا دخت جاتني حاشاكم التقيه، واخا دخت بقيت يعني شاده عاقلة على الطريق. ويبان لي السيد دار من الفوق القنصليه باش يطول الطريق، وهو هنا تلف وقف سول واحد السيد، هو يقول لي القنصليه راه خليتيها الفوق، وانا نقول ليه راه قلت لك خليتي القنصليه الفوق. هو يدير فيا ها وضحى، ما بغانيش نقول ليه راني انا عارفه الطريق صافي. ويقول ليه، قال ليه احمد تقدر تنزلنا هنايا؟ قلت احمد انا صافي باغا ننزل حيت دخت في الطاكسي صافي مبقيتش قدرت. عرفتي كيفراني واحد ال frein حتى كنمشي وكنجي انا واحد الوقيته صافي نعست في اللور، نعست باش ما بقيتش قدرت. هي ديك قال لي صافي صافي انا نوصلكم حتى الباب. وصلنا حتى الباب حدا الباب ديال القنصليه. قال احمد جبد 400 ليره، جبد 350 عشان ما تبقاش عليا، جبد 500 350. قال لي هكا راك حيتاش حنا تاوينا معاك على 300، ولكن هاك 50 حيتاش الطريق وال trafic وداك الشيء تكرفستي معنا، الله يرحم الوالدين. قال ليه لا تعطيني 500 ليره. قال لي ولكن انا متاويتش معاك على 500، انا تاويت معاك على 300 ليره، انا زدتك 50 من عندي. قال ليه لا تعطيني 300، تعطيني 500 ليره. قال لي احمد والله لا ديتها باش تعيط بغيتي نعيط لك على البوليس. هادشي قال لي دار الشفره، قال لي نعيط لك على البوليس. هو يقول لي لا تعطيني 400، اعطيني 400. قال لي لا احمد ما نعطيكش، وها ديك 500، ديك 50 ليرة اراها، ديك 50 ليرة ما نعطيهاش لكم. ما تشحر الباب ما طابت انا تشحر. قال لي ديك 50 ليرة اراها ما نعطيش. حنا البنات ما همتناش 150 ولا ما همتناش، ولكن همتنا انه ولد الحرام شفار، شفار من الطراز الاول شفار. قلت لي ويلي هو ما ساعدنا حنا اليوم في الطاكسيات غيديو لينا فلوس صافي. هو بدا هو كيقول ليه لا وهادي ورا ال trafic وهادي. هنا احمد طلع ليه الدم، طلع ليه الدم. هو يقول لي شوف، قال لي لا 100 ليرة ولا 50 ليرة هاك. هو شد من هذيك 50 جبد 100 ليرة لا حالي. قال لي ولكن هاد الشفرة ديالك راه ما تكملش لك النهار على خير، وقول راه قالها ليا فلان ولا حالي على كمارته. انا قلت لي سير الله حق الله بحق البنات، قلت لي سير الله يلقيها لك، الله يلقيها لك كيف ما كتشفروا عباد الله، الله يلقيها لك في هذا النهار. ما نكذبش لكم ما يدخلوا يقول لي ما كيدعيتي على داكشي، راهم شفاره ولاد الحرام، ولاد الحرام شفاره. انا ما كنقولش كلهم، ماشي كلهم، ولكن ولاد الحرام راه شفاره. ملي كيعرفوكي جاية ضيف جاية برانيه ولا داكشي، شفاره ولاد الحرام شفاره. ماشي كلهم بطبيعة الحال، ماشي كلهم. صافي حنا البنات مشيت للقنصليه لقيتها خاوية، ما كاينين غير انا وواحد جوج البنات. دخلت قلت لهم بغيت عقد الزياد. صافي عطيتهم la carte، ال passeport، la carte ديال المغرب، passeport. وجبدت لي واحد السيدة مسكينه الله عمرها دار. ناس القنصليه صراحة دايرين دغيا، ما بقاش الزحام. هذه الزوينة لانه ما بقاش، الحاجة الزوينة اللي عجبتني ما بقاش الزحام ولا ال rendez-vous دغيا كيجاوبوك، يومين كيجاوبوك. صافي هاديك شدينا داك القنصليه تاع القنصليه، داك العقد دينا البنات بحال العمالة البلدية ديالهم، راه بعيدة من القنصليه بشي 10 دقائق بحال هكا. حنا شدينا la taxi. تصوروا من تما لتما شديناها ب50 ليره، 50 ليره دغيا. وخرج صافي، مشينا طبعنا، داروا لنا apostille ديك الورقه. ما عرفتش واش يقبلوها ليا هنا ولا ما يقبلوهاش، ما عرفتش. درنا عليها apostille، خرجنا شدينا طاكسي الاقصى، شدينا طاكسي الاقصى باش نمشيو لهاد السوق ونرجعوا في حالاتنا. المهم احمد بدا مجمع مع داك من الطاكسي، هو يقول لي هكا هكا، هو يقول ليه من الطاكسي ما يمكنش. قال لي ما عندوش حق يشد منك 500 ليره، 400 ليره. ويقول لي راه تساوى معايا على ثمن. قال لي ما كانش عليك تعطيها لي، ما كانش عليك، قال لي تعطيها لي. قال لي كان تعيط لي على البوليس، راه انت، قال لي اللي رابح. قال لي لا شد منك غيشد منك 200 من ديك البلاصة القنصليه، 200 ليره، 250 هذه. لا بغى يزيد عليك يزيد عليك 250. قال لي 400 ليره، قال لي راه بزاف. احنا البنات من بورصة سميتو لاسطنبول مشينا ب 400 ليرة للواحد، يعني من بورصة لاسطنبول مشينا ب 400 ليرة للواحد. قال لي ولد الحرام، قال لي شفار، قال لي. ويقول لي احمد راه ماشي تركي، قال لي راه ماشي تركي، قال لي راه كردي. قال لي راه هادو هما اللي، قال لي ولاو مخسرين، قال لي كيلقاو السياح، كيلقاو الاجانب، قال لي كيشفروهم، كيدوا فوق منهم فوق 1500 فوق الهاد. وقال لي وكيقولوا راه حنا تواركه، راه حنا هادي. ولكن قال لي اغلبية اللي كيكونوا خدامين غير شوافريه في الطاكسيات كيكونوا مول الطاكسي وتركي، وكاين واحد اخر يكون خدام معاه. ويقول ليه السيد، قال له واحد السيد الله عمره هذا مسكين، قال لي عليك تعيطي على البوليس. ديك الساعة قال لك عيطي لي على البوليس غيوقفوا. اصلا قال لي انت حدا القنصليه، قال لي اصلا ديك البلاصة راه كاملة بوليس. قال لي انت حدا القنصليه، ديك البلاصة راه كاملة، قال لي بوليس. لا انا ما بغيتش الصداع، وكنت اصلا زربان على ود الوراق. قال لي راه ولاد الحرام راه كيشفروا، راه كيشفروا. صار البنات، وصدق هذاك السيد من حدا البلديه، يعني حدا قريبه للقنصليه الاقصى، شاد منا 150. يعني شوفوا الفرق بيناتهم من 400 ل 150. ها البنات تقدينا، راكم شفتوا معايا في الفيديو، ورجعت للدار. ايوا هادشي اللي كاين، باش ما نبداش نطولش عليكم في الفيديو. هذه هي المعلومة البنات، اللي كيجوا سياحة بصفة عامه، لا اللي ساكنين في تركيا ولا اللي برا تركيا، راه كتاخذوا من الاحسن ليكم باش تفاداو هاد الطاكسيات، باش تفاداوهم. كاينين واحد les cartes، دابا نصورها لكم، راه داها احمد معاه في بزطامو. انا كانوا عندي، ومني كنت هودت المغرب كنت جاية واحد الدراري مساكن ركبوا معايا حدايا في الطياره، كانوا ركبوا حدايا. ودوك les cartes انا كانوا عندي في بزطامي، كانوا عندي جوج، وحده ديالي وحده ديال احمد. كنت خرجتهم مني كنت مشيت نصاوب passeport، شديتهم. احسن كتمشي في المترو زوين، يعني المترو كيف اي بلاصة اسطنبول بغيتي تمشي لها كيديك المترو. دوك الدراري جايين، كانوا واقيلا جايين غير سياحة وداك الشيء، وبداو مجمعين معايا. قلت لهم انا ما تمشوش في الطاكسي، شوفوا انا راه عاد بالي ماضيه كنصح، صدقت انا طحت في هذا الموقف. جاي من ما نعرفوش من نجيبو دوك les cartes وداكشي، وما كانوا خاصهم يشدوا الطوبيس من المطار. كان جاي داك الدري ايمينونو، باغيين يمشوا لايمينونو شي وطيل تما ولا ما عرفت. وانا نجبد دوك les cartes، عطيتهم ليهم، قلت ليها انت راه الكارطات راه واقيلا فيهم شي حاجة تاع الفلوس. المهم غير شارجيهم، هذا راه تقدر تسارى بهم في اي بلاصة في اسطنبول. صافي مشيت انا، عاد بالي مبقيتش غنحتاج هذوك les cartes، مبقيتش غنحتاجهم باش ما بقى عندي ما ندير في اسطنبول، يعني مبقيتش نهبط، مبقيتش نحتاجهم. ايوا البارح طحت في هذا الموقف، احتاجيت la carte، خرجتها البنات مني كنا راجعين. خرج شريت وحده، واخا طحت في هذا الموقف وهذا الشيء خديت وحده هي باش مشينا للمحطه. خديت وحده، خديتها البنات ب 80 ليره. تصوروا كانت دايرة 15 ليرة ولا دابا دايرة 80 ليره، ب 80 ليرة. الا خرجتيها من دوك الحوانت اللي حدا المحطة ديال ال train، الا بغيتي تخرجيها من ديك الماكينة اللي كتشارجي فيها les cartes، كتعمري فيها الكارطات، هذيك كتخرجيها ب70 ليره. يعني كاين فرق، زايدة 20 ليرة عند مول الحانوت على، ولكن خاصها تكون عندك kredi kart، كنظن kredi kart شحال باش تخرج ليه بالعاديه. ايوا صافي البنات، هذه ما ننصحكم باش ما نجيكمش الفيديو طويل داكشي، ننصحكم انكم خذوا la carte ات ديال المترو. احسن حاجة المترو راه كيديكم، راه بقى مكتوب كلشي، يعني مكتوب، راه دايرين حتى الترجمة مع كيعرفوا كاينين الاجانب بزاف وداكشي، راه دايرين حتى الترجمه. خذوا les cartes وسيروا لاي بلاصة بالمترو، احسن لكم من الطاكسي. راه ولاد الحرام راه قليل فين طيحي في ولاد الناس، قليل اللي كيخافوا الله، اما راه اغلبيتهم الشفاره. هو صار مثل هادشي اللي كاين، ما نطولش لكم. انا عمرت اتاي، ندير ليا النعناع وغنفطر ونتحرك ونكمل معكم في فيديو الجاي. يلا بسلامه.